مرحبا أصدقائي. مرحبا بكم معنا في يعني التصحيح ديال واحد الكونترول، يعني واحد ليكزامان ماركتينغ دو باز اس 3 بروف طاهور، دونك فاكولتي د سيونس جوريديك ايكونوميك سوسيال ستات. دونك غنبداو على بركة الله التصحيح ديال هاد ليكزامان. دونك و ابري خليو الاقتراحات ديالكم وخليو يعني لي كومونتير ديالكم اللي مفهمتوش شي حاجه، ديروا جيم الفيديو باش تدعمونا ان شاء الله، وابونيفو لاشين. دونك اولا غنبداو بالكيستيون نيميرو 1. دونك كيستيون نيميرو 1 قال لك ان بري ترو بو إلفي، يعني واحد لو بري، واحد الثمن اللي ما زايدش بزاف، يعني واحد الثمن اللي قليل، يعني واحد الثمن اللي ما طالعش. هاد الثمن اللي ما طالعش واش il renvoie une image de mauvaise qualité، يعني كيعطينا واحد الصوره يعني على بان هاد المنتوج هذا اللي الثمن اللي البري ديالو ما طالعش، واش انه كيقول لنا بان هاد لو بري اللي ما طالعش يعني ان هاد البرودوي كاليتي ديالو عيانه. ديميني لا مارج، يعني ان البينيفيس ديال يعني النسبه ديال الربح كتضعف. مي اون بيريل لو جو كونكورونسيال، يعني مني واحد لو بري كيكون ناقص، يعني هادوك لي زونتربريز بيناتهم كيكونوا عايشين مشاكل، يعني بحيث انني انا كنهبط البري، انت كتهبط البري، هذاك كيهبط البري، وكنبقاو حنا كنديروا هاد لا كونكورونس بيناتنا، كتولي عندنا واحد الحرب، اون غير دي بري، كلشي كيهبط الثمن وحتى واحد ما كيستافد. toutes les réponses sont justes. Donc la réponse à la question، donc هنا قال لك بان لو بري ما يكونش طالع، يعني لو بري غيكون هابط، يعني trop peu élevé، يعني ان هاد لو بري غيكون هابط، يعني لو بري غيكون هابط. دونك هنا قال لك هاد لو بري هابط. اولا diminue la marge, donc c'est diminue la marge, donc c'est logique, donc bien sûr il va diminuer la marge, donc هادي كاينه. donc un prix، désolé غنحيد les messages، désolé. d'accord. donc اول حاجه un prix trop peu élevé يعني diminue la marge، bien sûr يعني la marge غادي تكون هابطه. un prix يعني trop peu élevé يعني واحد البري اللي ما طالعش بزاف، bien sûr غادي يخلي ان لو بري اللي غيكون في السوق غيكون هابط، وبالتالي غيكون هذاك لو ريسك ديال لا غير دي بري. دونك هادي ممكن تكون ولو بري اللي ما طالعش غيعطينا، دونك مني غنقولوا بان هاد لو بري يعني رخيص، مثلا غنجيبوا واحد البيسي بورطابل، مثلا لي بري اللي كاينين بيسي بورطابل جديد 3000 درهم 2500 درهم، هادشي اللي كاين. دونك الا كان واحد لو بري اللي ما طالعش، يعني ما واصلش لهاد النيفو هذا، يعني كتلقى بيسي بورطابل ب 500 درهم جديد، ولا كتلقى بيسي بورطابل ب 300 درهم، دونك هنا غنقولوا بان لا كاليتي ديال هاد لو برودوي هذا يعني هابطه. دونك هنا كاين عندنا سكون ابل لو بري بسيكولوجيك. دونك كيفاش لو بري بسيكولوجيك؟ لو بري بسيكولوجيك يعني كنسولوا الناس على لو بري، امتى كيبداو يقولوا ان هاد لو بري راه ترو شير، وامتى كيبداو يقولوا بان هاد لو بري راه دو موفيز كاليتي. الا كان لو بري غالي بزاف، يعني على السوق، الا درتي واحد لو بري اللي هو طالع بزاف ترو إلفي، دونك هنا كنقولوا بان سي ترو شير، يعني بانه غالي، ولكن ما كنشكوش لا كاليتي ديالو.
الا كان لو بري هابط بزاف كنقولوا بان لا كاليتي الي موفيز. دونك هنا خصنا نبقاو نلعبوا في واحد لا مارج بسيكولوجيك بحيث انه ما يكون ترو شير ما يكون دو موفيز كاليتي. مثلا الا عطيتك واحد الكيلو ديال اللحم وقلت لك كيلو ديال اللحم ب 10 دراهم، دونك هنا غتشك بانه ماشي اللحم ديال البقري ولا الغلمي، غيكون شي حيوان اخر ولا شي لحم بيت ولا شي حاجه دو موفيز كاليتي. دونك ضروري خصني نعطيك واحد لو بري بسيكولوجيك. وإلا قلت لك كيلو اللحم ب 200 درهم غتقول ترو إلفي، دونك كتبقى تلعب في واحد لا مارج ديال 70 درهم 60 درهم فوالا 75 درهم. دونك هنا ممكن تكون عندي هاد لا موفيز كاليتي، لا موفيز كاليتي. دونك بالنسبه لي انا toutes les réponses sont justes. دونك هنا قالك l'initiateur، هنا l'initiateur. دونك شنو هو l'initiateur؟ دونك l'initiateur هو هذاك الشخص اللي اول مره كيقترح على واحد الانسان انه يشري واحد لو برودوي. دونك هاد l'initiateur واحد السيد انت باغي تشري واحد البونطالون مثلا، كيجي كيقول لك هو اول واحد كيجي كيقترح عليك واحد لا مارك واحد النوع ديال لي بونطالون. هذاك السيد كيتسمى l'initiateur. دونك هادو كيتسماو لي زانترفونون. دونك لو بروسي يعني لا ديسيزيون داشا، يعني القرار انك تشري واحد البرودوي. دونك كاينين دي زانترفونون، كاينين لي 5 انترفونون، كاينين 5 ديال المتدخلين اللي كيدخلوا في هاد العمليه ديال لاشا. دونك كاين اولا هذاك l'initiateur، داك السيد اللي اول مره كيقترح عليك تشري البرودوي. كاين داك السيد كاين l'initiateur. كاين هذاك لو ديسيدور، الشخص اللي كيقرر امتى غتكون هاد العمليه ديال لاشا وفين غادا تكون وكيفاش غادا تتم. كاين هذاك لاشتور، لاشتور هو الشخص اللي كيقوم بعمليه ديال البايمون خلاص، اللي كيدير لا ترانزاكسيون. كاين هذاك ليتيليزاتور، ليتيليزاتور هو هذاك الشخص اللي غادي يستعمل هذاك لو برودوي، هذاك الشخص اللي غادي يستعمل لو برودوي. وكاين هذاك لو بريسكريبتور، لو بريسكريبتور لو بريسكريبتور هو داك الشخص اللي كتمشي عنده وكينصحك باش انك تاخذ واحد لو برودوي، بحال ان ميدسان كيكتب لك واحد لوردونونس وكيعطيك واحد الدواء اللي كيبان ليه هو مزيان. دونك هذا انت ما يمكنلكش تشري شي دواء اخر لان غتشري الدواء اللي قال لك الميدسان ديالك، ولا واحد الكوتش سبورتيف كيقول لك شري هاد السبادري ما تشريش هادي. دونك هذا كيتسمى لو بريسكريبتور. دونك هادو كيتسماو لي زانترفونون. دونك لينيسياتور هو واحد الشخص هو اللي اول مره كيقترح عليك انك تشري هذاك لو برودوي. دونك qui pour la première fois suggère d'acheter le produit. Donc la bonne réponse هي C. Donc l'initiateur هو هذاك الشخص اللي اول مره كيقترح لك انك تشري لو برودوي. كاين عندنا هنا دابا غنشوفوا لي جروب دو ريفيرونس. دونك لي جروب دو ريفيرونس. Donc les groupes de référence, شكون هما لي جروب دو ريفيرونس؟ لي جروب دو ريفيرونس هاد لي جروب دو ريفيرونس يعني هما هادوك الناس اللي كيتبازا عليهم هذاك لاشتور، هذاك السيد اللي غيشري باش كيدير لا ديسيزيون لاشا ديالو. دونك هذاك السيد ملي كيبغي يشري كاين لي جروب بريمير، لي جروب سكوندير. لي جروب بريمير هما اللي كيكونوا لي بلي بروش اللي لاصقين ليه، يعني بحال لا فامي ديالو، بحال لي زامي ديالو، يعني بحال هادوك الناس اللي لي كوليغ اللي معاه في الخدمه، هادو كيتسماو كيأثروا في لا ديسيزيون داشا ديالو، كيأثروا عليه ملي كيبغي يشري، كيستاشر معاهم، يعني كيبقى يعتمد عليهم. مثلا شي وحده عندها اختها ملي كتبغي تخرج تشري شي صاك ولا شي صباط كتمشي ديما عند اختها كتشاور معاها شنو ماركه غتشري، شنو هو الكولور اللي غتشري اكسيتيرا. وكاينين لي جروب دو ريفيرونس اللي هما سكوندير اللي هما كيكونوا يقدر يكون ان بيرسوناج اللي هو ريال، مثلا واحد الستار، واحد النجم، ولا واحد انسان متاثر بواحد المغني ولا بواحد الكويري، فاش كيمشي يبغي يشري شي فيتمون ولا شي حاجه كيحاول يشري بحال داك السيد
ولا مثلا واحد الشخص اللي ما كاينش يعني في الواقع، ولكن واحد الاسطوره كيقول لك واحد الشخصيه كتقرا عليها ولا هادي، انت كتعرف شنو هما لي برودوي اللي كان كيشري هذاك السيد، وباش انت كتاخذو كقدوه كتمشي كتلبس بحالو، كتشري بحالو، كتاخذ كتوبه بحالو اكسيتيرا. دونك هادو كيتسموا دي جروب دو ريفيرونس اللي كنعتمدوا عليهم باش كناخذوا لي فالور ديالنا، وكنعتمدوا عليهم في باش كناخذوا لا ديسيزيون ديالنا. يعني هادو كيتسموا دي جروب دو ريفيرونس. دونك هاد لي جروب دو ريفيرونس عندنا très proche de l'individu et sont source de conseils, de repères pour l'individu. Donc هادي c'est correct. Donc هادي c'est correct. Donc A c'est correct. Donc هاد لي جروب هادو يعني كاينين كيأثروا على la décision d'achat, bien sûr. دونك هادو الناس اللي كيكونوا قراب من هذاك السيد اللي غيدير لاشا، كيكونوا قراب منه proche de l'individu. ils sont source de conseils، يعني هما كيكونوا مصدر ديال النصائح، كيقدموا لك النصائح. de repères pour l'individu، يعني كتبقى ترجع ليهم كيما كتبغي تمشي تشري شي برودوي، كتبقى ترجع تشاور معاهم. ولا مثلا ملي كتمشي كتشري شي وحده كتمشي تشري شي غوب، كتجي عند لا فامي ديالها، امها وباها والناس اللي معاها، تقول لهم كي جاتني وجاتني طويله وجاتني قصيره. تقدر كاع ميم الا ما عجبتهمش ترجعها هي بسبب هاد لي جروب دو ريفيرونس. هادو دي جروب actuels ou imaginaires qui influencent l'évaluation, l'aspiration et le comportement d'un individu. دونك هادو يعني قلنا اما اشخاص اللي حاليا كاينين معاك، يعني والديك صحابك، ولا ايماجينير يعني واحد الشخص كنقرا عليه في واحد الكتاب، واحد البطل القومي، بطل عسكري كنقرا عليه ومتاثر به، ما كنشوفوش، ولكن هو واحد الشخص اللي كيأثر في الطموحات ديالي وكيأثر في السلوك ديالي. مثلا دابا الناس كاين اللي كياخذ الرسول صلى الله عليه وسلم كقدوه، ولكن هو واحد الانسان اللي داز في التاريخ ما كاينش دابا حاليا. او لا مثلا كاين واحد الاله اسطوره، او لا واحد الشخصيه تاريخيه كنقراو عليها في الروايات اللي ما كايناش في ارض الواقع، ولكن معروف عليها البطوله والشهامه والشجاعه. فهذاك الشخص ايماجينير كيأثر على الطريقه ديالنا حنا، وعلى كيفاش كنحكموا على الامور وعلى السلوك ديالنا. دونك هذاك هو كيدخل من لي جروب دو ريفيرونس. دونك بي سي كوريكت. Pour eux autres, ils sont le monde partage un système de valeurs et des intérêts en comportement. Donc là, donc ciblé. Donc on a rendu là le ciblage. Donc on a douiné là le ciblage. On a في إطار le marketing stratégique. قلنا بأن شنو كنديرو. أول حاجة كيكون عندنا واحد لو مارشي كبير فيه بزاف ديال لي كليون، فيه بزاف ديال لي كونسوماتور. فكنشدو حنا هذاك لو مارشي وكنديروا ليه لا سيغمونطاسيون. ابري كنكونوا درنا ليتود دو مارشي، عرفنا لي فورس، عرفنا لي فيبليس، درنا واحد دياغنوستيك، عرفنا الماكرو انفيرونمون ديالنا، الميكرو انفيرونمون. دونك كنديروا واحد لا سيغمونطاسيون، يعني كنشدوا هذوك لو مارشي ديالنا وكنبداو كنقسموه لدي سيغمون، يعني الاجزاء دي اجزاء صغيره. هاد لو سيغمون ديال لي فام، هاد لو سيغمون فيه لي زوم، هاد لو سيغمون ديال لي في، هاد لي سيغمون ديال لي بيرسون اجي، هاد لي سيغمون ديال الناس اللي هما سبورتيف، هاد لو سيغمون ديال الناس اللي هما ريش، هاد لو سيغمون ديال الناس اللي هما بوفر. كنبدا كنسيغمونتي لو مارشي ديالي. ابري ملي كندير لا سيغمونطاسيون كندير لو سيبلاج. لو سيبلاج يعني كنشد واحد لو سيغمون من هذاك المارشي وكنمشي كنسيبليه، يعني كنمشي كنقيين عليه وهو اللي كنخدم عليه، وكنركز عليه لي زيفور ديالي، كنركز عليه لي زاكسيون كوميرسيال ولو ماركتينغ ميكس ديالي. ماركتينغ ميكس قلنا هو البوليتيك دو بري، بوليتيك دو برودوي، بوليتيك ديستريبيسيون، كومونيكاسيون. دونك و ابري ملي كنسيبلي كندير لو بوزيسيونمون، يعني كندير واحد ليماج، كنخلق واحد ليماج في ليسبري ديال هذاك الكونسوماتور.
يعني كنخلق ليه اما كندير واحد البوزيسيونمون بالبرودوي ولا بالبري ولا كنركز على شي حاجه باش يولي عندي واحد لو بوزيسيونمون كنولي واخد واحد الحيز في القلب وفي الروح ديال هذاك المستهلك. دونك سيبلي سي كوا؟ سيبلي سي سيليكسيوني ان سيغمون دو مارشي. يعني سيبلي يعني انني كنختار وكنعزل واحد الطرف واحد الجزء من السوق. دونك هذه كتسمى سيبلي. سيغمونتي يعني قسم السوق الى اجزاء. الاجزاء هما لي سيغمون، وهذوك لي سيغمون جو في لي سيبلي يعني انني كنعزلهم كنختارهم جو لي سيليكسيون. دونك cibler c'est sélectionner un segment de marché. Donc هنا غنهضروا دابا على question 5 le marketing segmenté. donc هنا يا اما كيكون عندي le marketing segmenté يا اما كيكون عندي le marketing de masse. le marketing de masse ما كتكونش فيه لا segmentation، يعني كندير واحد لو برودوي بحيث انني كنتجاهل وما كنردش بال هذوك لي ديفيرونس اللي ممكن يكونوا اونتر لي كليون. يعني انا كنشوف لي كليون كاملين كنعطيهم واحد الاوفر اونيك، واحد لو بري اونيك، واحد البرودوي اونيك، وكندير نفس البوبليسيتي لتول الموند. دونك هنا كيتسمى ان ماركتينغ دو ماس. اما ملي كيكون عندي الماركتينغ سيغمونتي فهنا لي برودوي ديالي ما كيكونش عندي نفس البرودوي ونفس لي بري. هنا كنديفيزي لو مارشي ديالي لدي سيغمون، هذوك لي سيغمون اللي عندهم نفس لي بريفيرونس، وكن ادابتي لوفر ديالي مع شاك سيغمون. وكل سيغمون كندير ليه ان برودوي في شكل افيك دي كاركتيرستيك مختلفين، افيك واحد لو بري مختلف، وافيك واحد البوليتيك دو ديستريبيسيون مختلفه، وافيك واحد البوبليسيتي اللي هي ادابتي. يعني الناس اللي هما ريش اللي لاباس عليهم كندير لهم واحد البرودوي اللي كيكون راقي فخم وكيمشي مع الاذواق ديالهم، واحد البوبليسيتي حتى هي في شكل، ولا ديستريبيسيون كتكون في شكل. يعني مثلا ان برودوي دو لوكس ما غتلقاهش عند مول الحانوت، وغتلقاه غتلقاه في واحد المغازان دو لوكس، داكوغ. والناس اللي هما بوفر كندير لهم واحد البرودوي اللي هو رخيص، البري ديالو هابط، بون مارشي، وكيكون يعني عند مول الحانوت، عند في الفراشه، يعني ديستريبيسيون في شكل، والبوبليسيتي كتكون على قد لو نيفو ديال هاد الناس هادو. دونك لو ماركتينغ سيغمونتي عندنا consiste à ignorer délibérément les différences qui pourraient exister entre les consommateurs pour ne proposer qu'un seul mix. هذا ماشي لو ماركتينغ سيغمونتي. هذا اللي عطاكم في الامتحان، اللي عطاوكم في اكزام لو ماركتينغ دو ماس، غتحطوا هذا هو لو ماركتينغ دو ماس. يعني انني كنتجاهل ارادتي هذيك الفوارق اللي ممكن تكون ما بين المستهلكين، وكنقترح عليهم مع واحد ان سول ميكس. شنو هو ان سول ميكس؟ يعني ان سول بري، ان سول بوليتيك دو ديستريبيسيون، ان سول برودوي. ما كنبداش نديفيرونسي، داكوغ. هنا قال لك سي fragmenter le marché en groupe de consommateurs aussi homogènes que possible pour appliquer à chacun de ces groupes ou segments un mix spécifique. donc هنا قال لك كنقسم المارشي ديالي، كنبدا كنجزء، جو بارسوليز، جو فراغمونت، جو سيغمونت لو مارشي ديالي المجموعات ديال المستهلكين، يعني دي جروب كيكونوا اوموجين. يعني كيفاش اوموجين؟ يعني عندهم نفس الخصائص، كيكون عندهم نفس الاج، ولا عندهم نفس الريفوني، ولا عندهم نفس لو سكس. يعني كيكونوا متجانسين فيما بيناتهم، ما كيكونوش مختلفين، كيكون كتجمعهم نفس الصفات، كيكونوا اوموجين، كيتشابهوا. يعني كيكونوا موجين يعني قدر الامكان بيان سور، باش انني كنطبق عليهم يعني كل سيغمون ولا كل جروب كنطبق عليه واحد لو ميكس سبيسيفيك. يعني مثلا كما قلنا كل سيغمون كنطبق عليه واحد البوليتيك دو بري. يعني مثلا عندي الكلاس، عندي سيغمون ديال لي ريش، سيغمون ديال لي بوفر، وسيغمون ديال الموين. دابا هادو مثلا كل سيغمون غيكون عندهم ان بري. الناس لي ريش كندير لهم ان بري اللي هو طالع، الناس لي بوفر كندير لهم ان بري اللي هو هابط، اكسيتيرا. دونك لو ماركتينغ سيغمونتي، لا ريبونس هي بي.
Donc c'est fragmenter le marché en groupes de consommateurs aussi homogènes que possible pour appliquer à chacun de ces groupes ou segments un mix spécifique. Donc, بالنسبة question la question 6, désolé les amis. Désolé. Question 6. Donc question 6. Question 6. Désolé pour le dérangement. Donc la question 6. Donc la question 6. Donc quels sont les facteurs explicatifs du comportement d'achat d'un consommateur selon Bernard Dubois. يعني قال لك شنو هما العوامل اللي كيشرحوا لي السلوك ديال الشراء ديال المستهلك selon هذا Bernard Dubois. دونك كاين عندنا ثلاثه هما اللي شفنا في الكور. كاين لو نيفو انديفيدويل بيرسونيل يعني لو نيفو انديفيدويل بيرسونيل يعني فيه يعني لي موتيفاسيون يعني الحوافز ديالو البوزوان فيه لا بيرسيبسيون الادراك ديالو فيه لاتيتود يعني كيفاش كيفكر لاسبي كيفاش كيحس يعني شنو مستعد يدير. دونك هذا لو نيفو انديفيدويل ولا بيرسونيل. كاين لو نيفو انتربيرسونيل يعني ما بين الاشخاص يعني هذيك لا ديسيزيون يعني لا ديسيزيون داشا يعني كنشوفوا يعني لا فامي ديالو كنشوفوا يعني التعامل ديالو مع الاشخاص لي موتيفاسيون ديالو اكسيتيرا. وكاين لو نيفو سوسيو كولتورال يعني الثقافه ديالو الديانه ديالو المستوى ديال التعليم ديالو يعني اسلوب الحياه ديالو. دونك لي فاكتور اللي كيشرحوا لي الكومبورتمون داشا ديال واحد المستهلك هو يعني عوامل على مستوى الشخصيه ديالو على مستوى لا بيرسوناليتي ديالو كتخصو هو كشخص يعني الدوافع ديالو الحوافز والادراك ديالو كشخص. ايضا لو نيفو انتربيرسونيل يعني في علاقته مع الاخر في علاقته مع الغير وفي علاقته مع الناس اللي محيطين به. ايضا لو نيفو سوسيو كولتورال يعني الثقافه ديالو ويعني والديانه ديالو والمعتقدات ديالو. اذا هادو هما لي 3 فاكتور اللي كيشرحوا ليا لو كومبورتمون ديال الشخص. يعني هادي ا ديزولي ما بيناش ا راه هي لو نيفو انديفيدويل ولا بيرسونيل. سي يعني لو نيفو انتربيرسونيل و او لو نيفو سوسيو كولتورال. هنا غنشوفوا او ماركتينغ لوبتيك ماركتينغ. دونك هنا شفنا في الماركتينغ شفنا لوبتيك برودكسيون شفنا لوبتيك فونت وشفنا لوبتيك ماركتينغ. دونك لوبتيك برودكسيون يعني شفنا بان كانت لوفر كانت صغر من يعني لا دوموند يعني في البدايه ديال القرن 20 من بعد القرن 19 كانت لوفر قل من لا دوموند. يعني كنا كنابليكيو هذيك لا لوا دو جون بابتيست سي يعني لا لوا دو ديبوشي بان لوفر كري سا بروبر دوموند. يعني كاين لا دوموند بزاف وما كايناش لا برودكسيون. دونك خاصك غير دير لا برودكسيون الناس راه غادا تشري حيت كاين طلب وما كاينش لي برودوي.
دونك فهاديك الساعه فهاديك اللحظه كانت لا فونكسيون برودكسيون هي كلشي. لونتربريز كان الهم ديالها هو لا برودكسيون، كيفاش تجيب لا ماتيير بروميير ودير لا ترانسفورماسيون. يعني لي زانجينيور و لا فونكسيون تكنيك لا فونكسيون برودكسيون كانت هي اهم فونكسيون داخل المقاوله. ابري لوبتيك فونت، يعني ابري ولات لوفر بحال لا دوموند، يعني كاينه لا شويه د لا كونكورونس، يعني و لو كونسوماتور ما بقاش غيشري من عندك يعني اوتوماتيكمون بشكل عشوائي تعطيه غير ياخذ من عندك، يعني ولا كيتشرط شويه. دونك هنا ما بقاش المشكل ديال لوفر، يعني لوفر اللي ولات كافيه. دونك لونتربريز ولا المشكل عندها هذيك لا برودكسيون ديالها كيفاش تبيعها. دونك لونتربريز ملي كدير لا برودكسيون كتبدا تقلب كيفاش تبيع هذيك لا برودكسيون، يعني لي بروموسيون دي فونت دي زاكسيون كوميرسيال. هذه لوبتيك فونت، يعني لونتربريز كدير ما في امكانها وما في الاستطاعه ديالها باش انها تخرج هذوك لي برودوي من لونتربريز وتيكولي لو ستوك. هذه لوبتيك فونت. ابري جات لوبتيك ماركتينغ. لوبتيك ماركتينغ ولات لوفر بزاف و لو كونسوماتور ولا اكزيجون، ولا متطلب، ولا كيتشرط، ولا هو لو روا، ولا هو الملك. يعني هذاك الكونسوماتور ولا لو كليون ولا هو محور لونتربريز. وما لونتربريز ما بقاتش كدير لا برودكسيون عاده باش تفكر تبيع ديك لا برودكسيون، نو. لوبتيك ماركتينغ لونتربريز ولات كدير لا برودكسيون لداك الشيء اللي غادا تبيع، اللي يمكن ليها تبيع. يعني حتى كتخرج للمارشي وكتشوف لي بوزوان وكتشوف اشنو محتاج المارشي عاده باش كتجي وكتادابطي لا برودكسيون ديالها على حساب لي بوزوان اللي كاينين في المارشي. دونك هذه هي لوبتيك ماركتينغ. دونك l'entreprise produit en vue de satisfaire les besoins des consommateurs. يعني المقاولة كتنتج باش تلبي الحاجيات ديال المستهلكين. دونك هذه كاينه في لوبتيك ماركتينغ، سي كوريكت. L'entreprise ne se définit donc plus par rapport à un produit, mais par rapport à des besoins qu'elle cherche à satisfaire afin de mieux s'adapter au marché. Bien sûr, يعني المقاولة ما بقاتش كتشوف لي برودوي، كتشوف لا برودكسيون، لا. لونتربريز ولات كتشوف راسها لي بوزوان اللي كاينين في المارشي. هذوك لي بوزوان خصها تلبيهم، خصها تحيدهم باش انها كتكيف مع السوق ديالها وكتجاوب على لي. دونك بي حتى هي كوريكت. دونك بي كوريكت. دونك لا ريكونيسانس دو لا سوفرينتي دو كونسوماتور. دونك لوبتيك ماركتينغ كتعترف ليا بان لو كليون سي ان روا، يعني الزبون هو ملك، خصنا حنا ما نخسروش ليه. اللي بغاها الحمد لله، يعني الزبون هو محور الاهتمام، واللي بغاها كنوفروها ليه. وكنعترفوا كنعترفوا بانه هو المسيطر. دونك دابا لونتربريز الا بغات تنجح خصها تهتم بلو كليون، ماشي بحال لوبتيك فونت ما كيهمناش لو كليون وكنديروا كاع لي تكنيك بوسيبل باش نبيعوا ليه، واخا ما يعجبوش هذاك لو برودوي، المهم حنا كنبيعوا ليه. هنا ممكن هنا ما كندير لا برودكسيون حتى كنشوف لي بوزوان. اما في لوبتيك فونت كنت كندير لا برودكسيون وعاده باش كنبدا نفرق كيفاش نقلب كيفاش نبيع هذيك لا برودكسيون. دابا لا، قبل ما ندير لا برودكسيون كنشوف بعدا لي بوزوان. دونك toutes les réponses sont justes. Donc toutes les réponses sont justes. Toutes les réponses sont justes. Donc هنا alors toutes les réponses sont justes. Question 8. قال لك compléter la phrase suivante. يعني غنكملوا هذه الجملة هذه. قال لك est un sentiment de manque éprouvé à l'égard d'une satisfaction générale liée à la condition humaine. يعني هو واحد الإحساس بالنقص كنعبروا عليه، يعني مني كنكونوا خصنا محتاجين لواحد الحاجة، يعني باش أنني كنلبي واحد الحاجة وهاد الحاجة هذه عندها علاقة
بيا انا كانسان كبشر. يعني الانسان كيعيش في واحد الظروف انه محتاج ياكل، محتاج يشرب، محتاج يتزوج، محتاج يلبس مزيان، محتاج الناس يحترموه ويقدروه. دونك شنو هو هاد لو سونتيمون دو مونك؟ شنو كنسميوه هاد لو مون ديال انه احساس بالنقص، انني باغي نلبي واحد الحاجه، باغي نسد واحد النقص فيا عنده علاقه بيا انا كانسان. هذا هو لو بوزوان، هذا هو لو بوزوان. دونك لو بوزوان او لا هذاك حاجه، البوزوان هو واحد الاحساس بالنقص اللي كنعبر عليه مني كنبغي نلبي واحد الحاجه عندها علاقه بيا انا كانسان. لا كونديسيون ايمان. شنو هي هاد لا كونديسيون ايمان؟ يعني لوم كانسان كبشر كنحتاج ناكل، كنحتاج نشرب، كنحتاج يعني هذوك لي بوزوان فيزيولوجيك اللي كاينين في لا باز ديال لا بيراميد دو ماسلو. ابري كيكون عندي besoin de sécurité, besoin d'estime, besoin de reconnaissance. Et top de la pyramide, la réalisation de soi ou l'estime de soi. Donc, هذا هو le besoin. Donc, le marketing. هنا قال لك le marketing ne crée pas les besoins. Oui, c'est vrai. يعني الماركتينغ ما كيخلقش لك لو بوزوان. هذوك لي بوزوان كيكونوا ناتوريلمون كاينين في الانسان. كل انسان فوق الارض عنده احتياجات، عنده دي بوزوان. اي واحد محتاج ياكل، محتاج يشرب. دونك الماركتينغ ما كيكرييش لك هذا، ما كيخلقش لك لو بوزوان، حيت البوزوان ديجا كاين. دونك le marketing ne crée pas les besoins. Donc influence les désirs. Donc le marketing كيأثر لك على les désirs bien sûr. Donc le marketing ما كيكرييش le besoin. Donc شنو هو الفرق ما بين le besoin ou le désir؟ دابا مثلا j'ai besoin de manger du chocolat. Donc انا عندي واحد البوزوان باغي ناكل الشوكولات، هذا c'est un besoin عندي. C'est quoi le désir؟ Le désir هي هذيك la façon privilégiée de répondre à un besoin. يعني le désir الرغبة هي الطريقة المفضلة عندي باش انني نحيد هذاك الاحساس بالنقص تجاه واحد البرودوي، تجاه واحد البوزوان. دابا لو بوزوان هو انني ناكل الشوكولات، ولكن لو ديزير هو واش بغيت الشوكولات ابيض ولا الشوكولات كحل ولا الشوكولات فيه الكول ولا الشوكولات اقبال ولا الشوكولات فيه الكراميل. هاد فيه كراميل كحل فيه الكاوكاو وفيه اللوز، هادو سي سون دي ديزير. ولكن لو بوزوان يقدر يكون عندنا بوزوان واحد ولي ديزير ما كيستاليوش. مثلا البوزوان انني خاصني اون فواتور، لو ديزير ان هاد الفواتور تكون بواحد ديزاين في شكل وواحد الكولور ما عرفت كي دايره بواحد الفيتاس ما عرفت كيفاش، هادو كيتسموا دي ديزير. دونك لو ماركتينغ كيلعب لك على هاد لو ديزير، هاد لو ديزير ديالك كيبدا كيأثر لك عليه، كيبدا كيحببك في واحد الكولور، كيبدا كيحببك في واحد لوغو، كيبدا كيلعب لك على واحد لو ديزاين. يعني الماركتينغ كي انفلونس لي ديزير. Le marketing elle influence les désirs. Le marketing oriente le consommateur. يعني الماركتينغ كيوجهك، كيبقى يدير لك هذوك لي كيبقى كيخليك انت ملي كتدخل مثلا واحد السوبر مارشي كيبقى يكتب لك في لي برودوي، كتلقى لي زافيش، كتشم الريحه، كتبقى تسمع لا ميوزيك، كتشوف هذاك الاشهار واحد السيده كتضحك. فهو ملي كيبقى يدير لك هكا بحال كيبقى كيستدرجك، كيبقى كيوجهك بشويه بشويه. دونك لو ماركتينغ ستيمول لي بوزوان. دونك هنا كري لي بوزوان ما درناهاش حيت قلنا ان نو كري با لي بوزوان. لي بوزوان كاينين، هو كيأثر لك على لا فاصون كيفاش غتريبوندي على هاد لي بوزوان. il influence les désirs وهو il oriente le consommateur. وهذيك الثانيه واخا درتها ما شرحتهاش هي صحيحه، راه il stimule les besoins. كيفاش il stimule les besoins؟ دابا انت مثلا كيكون عندك واحد لو بوزوان مخبع، مثلا فيك الجوع، ولكن كتكون مع الوقت ستريس والحياه وهذه ما كتكونش مسوق. فالماركتينغ كيجبد لك هذاك لو بوزوان، كيخرج لك هذاك لو بوزوان، كيخليك
تحس بهذاك لو بوزوان. يعني الماركتينغ كيستيمولي لك هذاك لو بوزوان. مثلا كتشوف واحد السيد كياكل واحد الفخذ ديال الدجاج مقرمش وكيشهي، فاش انت كتشوف هذيك ليماج كتفكر راه فيك الجوع وكتشهى هذاك الفخذ ديال الدجاج وكتمشي لهذاك كينتاكي ولا هذاك كاي اف سي ولا المهم وكتمشي وكتاكل هذاك يعني هذيك ليماج ولا هذاك الاشهار اللي كيدوز في التلفازه كيستيمولي لك لي بوزوان، كيخرج لك لو بوزوان. هو البوزوان راه كاين، حيت قلنا لو ماركتينغ il ne crée pas les besoins، لانه كاين فيك انت كبشر. كما شفنا لا ديفينيسيون، يعني واحد لو سونتيمون دو مونك، يعني éprouvé à l'égard d'une satisfaction اللي هي ليي بواحد لا كونديسيون هيومان. دابا هاد لو بوزوان راه الماركتينغ ما كيخلقوش لك، الماركتينغ كيلعب لك على لو ديزير، يعني لو ديزير الطريقه كيفاش غادي تلبي هاد لو بوزوان، لا فاصون بريفيليجي بور ساتيسفير هاد لو بوزوان. ماركتينغ كي انفلونسي هاد لي ديزير وكيستيمولي لك هذاك البوزوان. يعني بارفوا كتكون انت هذاك لو بوزوان ما مسوقش ليه، كتشوف واحد الاشهار كتفكر راه خصك الفلوس ولا راه خصك طوموبيل ولا راه خصك شي حاجه. limite les différents risques et les répartit entre plusieurs activités. Donc هذه ما عندهاش علاقه. Donc le marketing ne crée pas les besoins, influence les désirs, oriente le consommateur, stimule les besoins. Donc هو كيستيمولي les besoins. Donc غنشوفوا la segmentation. Donc la segmentation يعني التقسيم ديال هنا هاد ليميت لي ديفيرون ريسك اي لي ريبارتي اونتر بليزيور اكتيفيتي. ما ممكن ان مثلا ان الماركتينغ زعما كيفرق ليا ما بين بليزيور سيغمون مثلا، و لونتربريز كتلعب على بزاف ديال لي سيغمون وكتلعب على بزاف ديال هادي باش زعما، ولكن ما واضحاش يعني ما بيناش. يعني ممكن هاد القضيه هادي نقول لونتربريز كتستثمر في بزاف ديال المجال القطاعات باش ان الا خسرت في هذا القطاع تربح في القطاع الاخر. هذا هو المفهوم ديال هاد لافراز، ولكن الطريقه كيفاش غنربطوها بلو ماركتينغ غامضه شويه. دونك سي با انا لا كان شي بروف بانت لي هادي صحيحه، انا ما بانتش ليا. دونك هادشي اللي انا متاكد منه هما انه لو ماركتينغ il ne crée pas les besoins. دونك في الامتحان الا تحط لكم بحال هاد لا كيسيون راه il ne crée pas le besoin وراه il influence les désirs وراه il oriente le consommateur و il stimule les besoins. هادو سي سور، هادو انا جو سوي با سور. دونك اللي تحط لكم هادو في الامتحان جاوبوا عليهم. دونك لا سيغمونطاسيون يعني انني كنقسم واحد لو مارشي المجموعه ديال المستهلكين، وكل مجموعه كيكون عندهم نفس الخصائص، كيكونوا كيتشابهوا باش انني كندير لهم واحد البوليتيك بري وديستريبيسيون اللي خاصه بهم. دونك هنا اش قال لك سي اون تكنيك كي بيرمي دو ديكوبي لي جروب دو فاسون هيتيروجين. دونك هاد هيتيروجين هي اللي كحلت السوايع. دونك هادي هيتيروجين اش كتعني ان هادوك لي جروب كيكونوا مخربقين. كتلقى واحد الجروب فيه الكبار والصغار واللي لاباس عليهم والفقيرين واللي لي زوم ولي فام. دونك هاد هيتيروجين ما خاصهاش تكون. دونك لو مو كلي بالنسبه للسيغمونطاسيون هادوك لي جروب قلنا خصهم يكونوا هوموجين، خصهم يكونوا كيتشابهوا، حيت هاد هيتيروجين homogène pour les cibler. Donc, du marché, on se groupe d'individus ayant des techniques de comportement et des habitudes d'achat homogènes. Les groupes de façon hétérogène pour mieux les connaître. Ensuite, de regrouper les groupes homogènes par les cibles. Donc, هذه إن شاء الله هذه الكيستيون هذه. Donc, هذه ما كايناش. دونك هنا بي
une technique de découpage du marché en sous-groupes d'individus ayant des comportements et des habitudes d'achat homogènes. Donc هذه صحيحة. أولا كاين عندنا هاد الكلمة اللي هي homogène في محلها، يعني الناس كيتشابهوا، هادوك لي جروب غيكونوا عندهم نفس لي خصائص، يعني نفس الكريتير، يعني عندهم لو ميم كريتير، ميم اج، ولا عندهم لو ميم سيكس، ولا عندهم لو ميم نيفو دو ريفوني، ولا عندهم لو ميم بروفيسيون. المهم كيكونوا اوموجين ماشي هيتيروجين. وكاين عندنا هاد لو مو ديكوباج، يعني التقسيم، يعني سيغمونطاسيون. اللي قلنا سيغمونطاسيون هي عباره عن ديفيزيون، يعني في المارشي ديالي كنقسمو المجموعات. المجموعات هما لي سو جروب، سو جروب دانديفيدو. دونك هادشي كلشي كيؤدي بينا باش نقولوا بان هذه هي لا سيغمونطاسيون. يعني هاد لي سو جروب دانديفيدو اش كيتسماو دي سيغمون. دونك لا سيغمونطاسيون عندنا بي. Techniques qui ont pour but de connaître les besoins et les attentes des consommateurs pour adapter les produits aux clients en découpant en groupes de forme soit hétérogènes. Donc هنا بعدا عندي هاد hétérogène و technique au besoin وداك الشيء اللي هو لا ما نبقاو نشرحو في التخريق. Donc la segmentation, la réponse correcte هي B. Donc غنمشيو ل question 11. هنا المهم انا ما عرفتش. هنا كيبان ليا sur quoi porte le marketing. فاش نقدروا نديروا الماركتينغ؟ علاش نقدروا نديروا الماركتينغ يعني التسويق؟ هنا مثلا اللي خدينا لي بيرسون. وي لي بيرسون ممكن نديروا لهم الماركتينغ. بحال مثلا من كينوض واحد الانسان كيرشح نفسه لمنصب رئيس ديال واحد الدوله او رئيس الحكومه. اش كيبقى يدير؟ كيبقى يفرق في الوراق، ويبقى يدير في لي ديسكور، في الخطبات، ويبقى يتلاقى مع الناس، وكيبقى يدوز في البرنامج ديالو والاعلانات وهذه. دونك هذوك لي بيرسون اشنو كيدير؟ بحال مثلا ترامب ملي كيبقى يفرق في تصاورو ويبقى يدوي ويبقى راه كيبيع راسو، راه بحال كيدير الماركتينغ لراسو. دونك الماركتينغ نقدروا نطبقوا على لي بيرسون، على لي زيدي. مثلا انا باغي نروج لواحد الفكره، واحد الايديولوجيه، واحد التيار فكري، كنبقى نروج ليه في مواقع التواصل الاجتماعي، في التلفزيون، في لي جورنو، في الكتوبه. دونك نروج لديك الفكره. هذاك راه الماركتينغ لي بيان سور. هادشي علاش كنقراو حنا، يعني لونتربريز كدير الماركتينغ باش انها تبيع لي برودوي ديالها. ولي زونتربريز ما كاينينش غير لي زونتربريز اللي كيبيعوا لي بيان، كاينين لي زونتربريز اللي كيديروا لي سيرفيس. بحال ماروك تيليكوم مثلا ما كتبيعش ليا ان برودوي، كتبيع ليا ان سيرفيس، كتبيع ليا الكونيكسيون، كتبيع ليا لي زابيل. دونك وكدير الماركتينغ حتى هي، كدير لا بوبليسيتي، كدير كلشي. دونك هذه الماركتينغ كيدير على لي سيرفيس، لي زيفينمون. مثلا موازين، فاش كنبغيو ننظموا هذاك الفيستيفال ديال الموازين، واحد ليفينمون مشهور، كتلقى الاشهار، اعلانات، كتلقى كنسيبليو الناس. دونك لي زيكسبيريونس، يعني واحد الشخص كيبقى يدوي على التجربه ديالو، واحد ليكسبيريونس. لي زوندروا، مثلا واحد الموقع، مثلا غناخذوا غير مثلا حنا نشوفوا مثلا شي موقع تاريخي عندنا في المغرب، مثلا شي اندروا، مثلا ديك هو المدينه ديال الواليلي، ولا في اطار يعني لا بروموسيون ديال السياحه، في اطار تحفيز السياحه، كنشد واحد المنطقه باش نخلي السياح يجيو يزوروا هذه المنطقه. كنبقى نعرف بهذه المنطقه، وكنبقى ندير لها الاشهار، وكنبقى نشجع الناس انهم يجيو يزوروها باش نحرك هذه المنطقه والسياحه في المنطقه. دونك هنا راه كندير الماركتينغ. دونك لي بروبريتي، لي زورغانيزاسيون، لانفورماسيون. شوف بالنسبه لي انا اللي هما سور à 100%، كاينين لي زيدي وكاينين لي بيرسون
وكاينين لي بيان وكاينين لي سيرفيس كاينين لي زوندغوا. هادو اللي باقيين حتى هما كاينين، يعني واحد لانفورماسيون نقدر ندير لها الماركتينغ، ولكن انا ما غاديش نتعمق. دونك بالنسبه لي انا كوم ريبونس كلشي صحيح، ولكن اللي هما سور 100% ما يمكنش يختلفوا عليهم هما ا و بي و سي و دي و جي. اما هادو راه حتى هما كلهم صحيح، بحال كما قلت لكم على موازين اكسيتيرا. اورغانيزاسيون مثلا واحد الجمعيه ولا واحد الحزب سياسي كيبقى كيدير الماركتينغ، هاد راه سيت اون اورغانيزاسيون، مجموعه ديال الناس مجموعين وعندهم واحد الهدف واحد، كيبقاو يديروا اشهار لديك المنظمه ديالهم ولداك الشيء، راه كيديروا الماركتينغ معلومات اكسيتيرا. دونك كلشي صحيح. دونك كيسيون 11 كلشي صحيح، ولكن انا قلت لكم لي سور هما لي بيان و لي سيرفيس لي زيدي اكسيتيرا. Question 12. Quels les critères d'efficacité de la segmentation des marchés. Donc, les critères de l'efficacité. D'abord, les critères de la segmentation. شنو les critères باش ندير la segmentation. يعني شنو هما المعايير اللي كنتبازا عليهم باش انني كندير la segmentation، باش كنقسم le marché ديالي دي sous-ensemble d'individus اللي عندهم دي بريفيرونس هوموجين. شنو هما لي كريتير؟ يقدر يكون عندي لاج، يقدر يكون عندي السكس، يقدر يكون عندي لو نيفو دو ريفوني، الكلاس سوسيال اكسيتيرا. دونك هاد لي كريتير باش يكونوا دي كريتير اللي هما يعني افيكاس، يعني معتمد، ممكن نعتمد عليهم. هاد لي كريتير هادو خاصهم يتوفروا فيهم شي حوايج. اولا خاصنا نحيدوا لا ديسكريميناسيون، لان هاد لي كريتير ملي كنقول واحد لو كريتير، هاد لو كريتير ما يكونش كيدير لا ديسكريميناسيون، يعني يكون كاع هادوك لي سيغمون حتى سيغمون فيهم ما كيشبه السيغمون الاخر. دونك هاد لا ديسكريميناسيون ما خصنيش نفرق ما بين ما خصش شي واحد يكون في هاد مثلا عندي قسمت المارشي ديالي لاربعه ديال لي جروب، هادوك الاربعه ديال لي جروب خاصهم يكونوا كلهم هاد الاربعه ديال لي جروب خاصهم يكونوا كلهم حتى جروب ما كيشبه الجروب، ولكن داخل كل جروب يكونوا كلهم كيتشابهوا، داخل كل جروب يكونوا كلهم كيتشابهوا، ولكن حتى جروب ما خاصو يكون يشبه الجروب الاخر. دونك كتكون عندي لا ديسكريميناسيون. لا بيرتينونس يعني كندير واحد الكريتير دو سيغمونطاسيون اللي كيكون واقعي، اللي كيكون قريب من التيغان، اللي كيكون قريب يعني عنده علاقه بالتيغان، كيكون عنده علاقه بالتيغان، يعني اللي كيكون كيعكس الواقع ديال داك المارشي. يعني ما كنجيبش واحد الكريتير اللي هو لا علاقه، ما عندوش علاقه بالتيغان. بحال مثلا انا كنبيع ونشري في الحوايج وغادي نجيب الكريتير ديال مثلا ديال ان لغه كيدوي. انا ممكن نعرف المارشي ديالي كل واحد فيهم، ندير واحد الكيسيونير ونميزوري ونقول هادو كاين 70 واحد كيدوي بالطاليانيه و80 واحد كيدوي بالالمانيه، ولكن اش من علاقه هاد الكريتير بهذوك الناس اللي غيلبسوا الحوايج؟ كريتير اللي بغيت نقول مثلا شي كريتير اللي عنده علاقه بلا بيرتينونس، نشوف شي كريتير مثلا لاج باش انني نعرف الحوايج اللي غيلبسوهم الشارفين من الحوايج اللي غيلبسوهم الدراري صغار لي بيبي. لو سكس الحوايج ديال الرجاله ونعرف من الحوايج ديال العيالات. لا بروفيسيون من الحوايج ديال الطباء، من الحوايج ديال المهندسين، من الحوايج ديال البنايه. هادو دي كريتير اللي هما عندهم علاقه، يعني كاينه لا بيرتينونس. اما باش كيدوي واش ذكي ولا مكلخ، وهذا اصلا ماشي كريتير، هذا ما يمكنش لي نعرفو. يعني خاص تكون لا بيرتينونس. لا كاليتي اوبيراتوار، لا كاليتي اوبيراتوار خصني نجيب واحد لو كريتير اللي يكون عملي، اللي يكون عملي، يعني
يعني حتى الا بغيت نعرف هاد الناس اللي عندهم هاد لو كريتير كيتسهل عليا، يعني يكون اوبيراتوار، يعني يكون عملي. ولا ميزورابيليتي، يعني ما نجيبش مثلا نجيب واحد لو كريتير اللي ما يمكنش ليا نعبر عليه بدي شيفر، يعني اللي ما يمكنش ليا ندير الاحصاء ديال عدد الناس اللي عندهم هذاك الكريتير. بحال مثلا الا قلت لك مثلا لو سكس سي ان كريتير ميزورابل، يعني نقدر نعرف شحال ديال لي فام ونقدر نعرف شحال ديال لي زوم. دونك هنا سي ميزورابل. قلت لك لاج ممكن نعرف، يعني ندخل لواحد السيت ديال ستاتيستيك ونعرف. لكن الا قلت مثلا انا يعني التوجه الفكري او التيار الفكري، واش هذاك كريتير ميزورابل؟ ما يمكنش نعرف انا الناس. دونك هاد لا ديسكريميناسيون ولا بيرتينونس ولا كاليتي اوبيراتوار ولا ميزورابيليتي، هادو هما لي كريتير ديفيكاسيتي ديال لا سيغمونطاسيون ديال المارشي. دونك اي سيغمون غنختارو باش انني ندير لا سيغمونطاسيون خاص توفر فيه خاص يكون فيه لا ديسكريميناسيون، لا بيرتينونس، لا كاليتي اوبيراتوار ولا ميزورابيليتي. هادو هما اللي كاينين في الكور. دونك سي فري. لو بوزيسيونمون، حنا دوينا على البوزيسيونمون. دونك دوينا على لو بوزيسيونمون. وشنو قلنا على لو بوزيسيونمون؟ دونك لو بوزيسيونمون قلنا بانني كنشوف ليسبري ديال هذاك لو كونسوماتور. يعني بحال مثلا لو بوزيسيونمون اللي مدير كوكاكولا هو انك مثلا الا شربت شي كوكاكولا راك جون ومنطلق يعني كتحس بالسعاده. دونك هذا هو البوزيسيونمون ديال كوكاكولا. الكوكاكولا البوزيسيونمون اللي دايره هي دائما انك دائما كتحس براسك جون ومنطلق وانك شكل. دونك غنشوفو 14. دونك ديزولي غنشوفو لا كيسيون 13. La question 13. Donc la question 13. Donc la question 13. Le positionnement. Le positionnement consiste à prendre une place dans l'esprit des consommateurs, choisir la bonne cible des clients, bien se positionner face à la concurrence, permet de découper le marché en segments homogènes. اولا غنشوفوا كل حاجه شنو هو اللي كيبيرمي لي دو ديكوبي لو مارشي اون سيغمون اوموجين، يعني مقسم السوق ديالي دي سيغمون دي ديفيزيون مجموعات اللي هي اوموجين، يعني عندها متجانسه. هذه كتسمى لا سيغمونطاسيون. دي راه هي لا سيغمونطاسيون، حنا اتفقنا. choisir la bonne cible des clients، هذا راه لو سيبلاج. prendre une place dans l'esprit des consommateurs، هذا هو لو بوزيسيونمون. يعني البوزيسيونمون انني كناخذ واحد المكان في العقل وفي الروح ديال هذاك المستهلك. يعني يعني ابري كندير لا سيغمونطاسيون لو سيبلاج. ملي كنسيبلي هذوك لي كليون كنبوزيسيوني عليهم، يعني كنركز على واحد الحاجه. يا اما كنقول ليه شوف مثلا بيك البوزيسيونمون ديالها هو شي حاجه اللي رخيصه وعمليه، كتلقى بريكه بيك، كتلقى ستيلو بيك، وحتى بيك من اخترعت الريحه يعني دارتها رخيصه. واخا الريحه راه ماشي شي حاجه اللي الريحه ما خاصهاش تكون رخيصه،
لان البوزيسيونمون ديال الريحه شي حاجه عندها علاقه باللوكس، لان الريحه عندها علاقه باللوكس. ملي انت كترخصها بحال كضرب في البوزيسيونمون ديال البرودوي. دونك داكشي علاش الريحه ما صدقاتش. المهم هادشي افونسي غنشوفوه في الماركتينغ استراتيجيك وفي الماناجمنت استراتيجيك. نرجعوا دابا للماركتينغ دو باز. البوزيسيونمون هو انني كنركز على واحد الحاجه وكنعززها في النفسيه وفي الروح ديال هذاك المستهلك. دونك هذا هو البوزيسيونمون. دونك البوزيسيونمون غيكون هنا بالنسبه لي انا le positionnement donc le positionnement consiste à prendre une place dans l'esprit du consommateur. Donc A. Ou bien se positionner face à la concurrence, bien sûr. Donc ولكن les plus sûrs يعني bien se positionner face à la concurrence هذه هي صحيحه بالنسبه لي انا، انني كندير واحد الحاجه اللي كتفرقني على المنافسين. يعني bien se positionner face à la concurrence، يعني كناخذ واحد ليماج، كناخذ واحد الحاجه. يعني مثلا انا كنجي لواحد السوق اللي كيتباعوا فيها مثلا لي سمارت فون، فانا كاينين لي سمارت فون كلهم نفس الشكل، نفس الديزاين، نفس لي لوجيسيال. انا كنجيب واحد الحاجه، كنجيب واحد الكاركتيرستيك. مثلا البوزيسيونمون ديال اوبو هو الكاميرا، هو التصاور. فانا كنتميز على الاخرين اللي كاينين في المارشي بانني الكاليتي ديال الكاميرا كتكون واعره، باش ان الناس ملي غيشوفوا البرودوي ديالي غيفرقوا بيني وبين الاخرين بهاد الحاجه. يعني انني شي حاجه اللي كتخليني مختلف على الاخرين. كندير شي حاجه ولا كندير واحد لو بري اللي ما كيشبهش الاخرين، ولا كندير واحد ديزاين. مثلا كنجيب واحد القرعه ديال المونال اورانجينا كدير ليا واحد ديزاين مثلث باش انها كتبوزيسيوني فاس لا كونكورونس. البوزيسيونمون ديالها هو ديك الديزاين ديالها اللي شويه بيزار في شكل. غنقدر انا نبدل غير الديزاين ديال البرودوي ويولي يتباع احسن من انني كنجيب شي مثلا كتلقى نفس القراعي ديال الماء عندهم نفس الديزاين. غنجي انا غندير واحد القرعه مثلثه ولا مربعه ولا مدوره، غنبدل لها الديزاين. هذاك الشكل كيبدل شويه الروتين، غندير واحد البوزيسيونمون في النفسيه ديال الناس، في ليسبري ديالهم، فغيبداو يشريو داك البرودوي ديالي لان كاع القراعي كيتشابهوا. انا اختلف على الكونكورونس غير بداك الديزاين اللي شويه بيزار وكيضحك وغيعجب الناس. دونك البوزيسيونمون انني كناخذ واحد المكانه في الروح ديال داك المستهلك وكنفرق ما بيني انا وما بين الاخرين. دونك هذا هو لو بوزيسيونمون ا et C. 14 parmi les groupes de consommateurs suivants lesquels ne font pas partie du marché potentiel d'une entreprise. Donc شنو هو le marché potentiel ديال واحد l'entreprise. دابا واحد l'entreprise، دابا لو مارشي بوتونسييل ديال لونتربريز اشنا هو كيتكون مناش؟ كيتكون من لي كونسوماتور اكطويل ديال لونتربريز، يعني المستهلكين اللي كاينين حاليا كيستهلكوا المنتوج ديال المقاوله، زائد هادوك لي كونسوماتور لي نون كونسوماتور ريلاتيف. يعني لي نون كونسوماتور ريلاتيف هما هادوك الناس اللي ما كيستهلكوش هاد المنتوج كاع، يعني ما كيستهلكوش كاع، ولكن ممكن يستهلكوه في المستقبل. يا اما ما عندهمش لي ريفوني، دابا ما عندهمش الفلوس، يا اما خاصنا نديروا لهم اشهار ونقنعوهم باش يشريوه. دونك هاد الناس هادو كيتسموا نون كونسوماتور ولكن ريلاتيف. دونك هاد لي نون كونسوماتور ريلاتيف هما واحد الناس اللي ما كيشريوش البرودوي ديال المقاوله حاليا، ولكن ممكن يشريوهم في المستقبل، يا اما ملي غيولي عندهم الفلوس، يا اما الا قنعناهم. بحال مثلا الا خدينا مثلا المارشي دي فواتور،
كاين واحد الناس مثلا اللي ما غيشريوش الفواتور الكتريك، ما غيشريوش الفواتور الكتريك. دونك هاد المارشي ديال الفواتور الكتريك كاينين دي نون كونسوماتور ولكن غولاتيف، ما كيشريوش هذاك الفواتور الكتريك لسبب ما، يا اما ما مولفينش على الفواتور الكتريك، يا اما ما صافي داو على الفواتور اللي كتمشي بالمازوط وليسونس يعني العاديه، يا اما ما عندهمش الفلوس باش يشريو هاد الفواتور الكتريك. المهم كاين شي سبب مؤقت اللي كيمنعهم باش يشريو هاد البرودوي. مي ان فوا غادي يقتنعوا وكاين فرصه انهم يقتنعوا غيوليو يشريو هاد البرودوي ديال الفواتور الكتريك. دونك واحد لونتربريز اللي كتبيع هاد الفواتور الكتريك لو مارشي بوتونسييل ديالها هو هادوك لي كليون حاليا اللي كيشريو هاد الفواتور الكتريك بلوس لي كليون اللي ما كيشريوش دابا وممكن يشريو في المستقبل. فوالا شكون هما الناس اللي ما كاينينش، اللي ما داخلينش في المارشي ديال بوتونسييل دو لونتربريز. هما الناس لي كونسوماتور دي مارك كونكيرونت، يعني الناس اللي كيشريو اللي غيشريو هاد البرودوي ولكن ما غيشريوش من عند لونتربريز، غيشريو من عند واحد المارك اللي هي منافسه للونتربريز. دونك هادوك ما ديالناش حنا، هادوك ديال الاخرين. الوغ اون في هنا بين قوسين دونك هذيك كنت سولت عليها البروف في الكور، قلت لي استاذ راه هاد لي كونسوماتور دي مارك كونكيرونت راه يقدروا حتى هما يكونوا داخلين في المارشي بوتونسييل. قال لي نو، قال لي ما كنعتبروهمش داخلين في المارشي بوتونسييل، لان صعيب انك واحد السيد كيشري من واحد لونتربريز اخرى وانت تقنعيه باش انه يتخلى على هذاك المنتوج وعاد باش يجي ويشري المنتوج ديالك. دونك لونتربريز بالنسبه للمارشي ديالها اللي كتخدم عليه هما الناس اللي ما كيشريوش البرودوي دابا وممكن يشريو من بعد. مي بالنسبه لي انا ممكن هذوك الناس اللي كيكونوا واحد لي كونسوماتور دي مارك كونكيرونت ونخليهم يشريو. مي لي سور انه ما كينتميش للمارشي ديال بوتونسييل هما لي نون كونسوماتور ابسولو. هاد لي نون كونسوماتور ابسولو ne font pas partie del marché potentiel d'entreprise. ما علاش؟ لان شنو هو بوتونسييل يعني محتمل. هاد لي نون كونسوماتور ابسولي هما واحد الناس اللي عمرهم ما غيشريو هذاك لو برودوي، هما واحد الناس اللي جامي غيشريو داك البرودوي لا دابا لا غدا لا بعد غدا. بحال مثلا كتقول لي الناس اللي هما ديابيتيك اللي فيهم السكر كيدقوا البرا ومنع عليهم الطبيب انهم ياكلوا، واش هادوك داخلين في لو مارشي بوتونسييل ديال واحد لونتربريز اللي كتبيع مثلا لي غاطو الحلوى؟ دونك لا، دونك لان هادو عمرهم ما غادي يشريو. اولا مثلا واحد الدوله مسلمه وكتطبق الشريعه الاسلاميه، واش هادوك السكان اللي في هذيك الدوله كينتميو للمارشي بوتونسييل ديال واحد الشركه اللي كتبيع نقانق ولا ديال واحد ديال الحلوف ديال اللحم الحلوف؟ من هادوك هما الجامي، لان كاين واحد الرادع ديني اللي كيمنعهم. دونك هادوك سو سون دي نون كونسوماتور ابسولي، عمرهم ما غيشريو هذاك البرودوي لا دابا لا غدا لا بعد غدا. دونك الناس اللي ما كينتميوش للمارشي بوتونسييل ديال لونتربريز هما لي نون كونسوماتور ابسولي. هاد لي نون كونسوماتور ابسولي عمرهم ما غيشريو داك البرودوي واخا ما عرفتش دير، واخا دير اشهار، واخا داك البرودوي يكون فابور اصلا هما ما عندهم يديروا به ما غيشريوش. كيتسماو لي نون كونسوماتور ابسولي. هادو ممكن يشريو يعني داخلين في المارشي بوتونسييل. هادو نقدروا نزيدو حتى هاد لا ريبونس ولكن فيها الشك. دونك بالنسبه هادي لي كونسوماتور دو مارك كونكيرونت نقدروا حتى هما نعتبروهم بانهم صافي هادو غيشريو
هادو غيشريو البرودوي ديال لا مارك كونكيرونت. دونك ما غيشريوش البرودوي ديالنا حنايا، دونك ils ne font pas partie ديال المارشي بوتونسييل ديالنا حنا. داكوغ، دونك لا ريبونس هي بي و سي. دونك هنا قالك un achat réduisant une dissonance. Un achat réduisant une dissonance. دونك هنا في هذيك لا ديسيزيون داشا كاينه واحد لاشا اللي هي كومبلكس، وكاينه واحد لاشا اللي هي سامبل. لاشا اللي كتكون كومبلكس هي واحد لاشا اللي ما كنديرهاش بزاف، يعني لا فريكونس داشا كتكون قليله. مثلا غنشري دار، غنشري طوموبيل، ماشي كل نهار كنشري دار، ماشي كل نهار كنشري فواتور، يعني كنقدر نشريها مده عاش كنشري طوموبيل 7 سنين 8 سنين عاش نبدل الطوموبيل، ولا 3 سنين ولا 4 سنين عاش نبدل الطوموبيل. الدار نقدر نشريها مره ولا جوج مرات في حياتي، الا كنت انا مقاول في العقار. دونك هاد لاشا اللي هي كومبلكس ما كتكونش بزاف، ما كتكونش بشكل يومي، كتطلب مني مجهود، كتطلب مني تفكير، خصني وقت، ما كنزربش، نتشاور مع الناس. كاين هذيك لاشا اللي هي سامبل، اللي هي واحد لاشا اللي كنديرها يوميا اولا كل شهر. غنشري ستيلو، غنشري باكيطه ديال الخبز، غنشري لتر الحليب، يعني كنشري بزاف ديال كنشري كنشري يعني كنشري، يعني الكونسوماتور كيكون ما كيكونش امبليكي بزاف، و ما كيكونش امبليكي بزاف، وكيقدر يكون يعني ديفيرونس ما بين لي مارك، ولا ما كتكونش ديفيرونس ما بين لي مارك. دونك غنبداو هاد اشا ريدويزون اون ديسونونس. اشا ريدويزون اون ديسونونس هنا كتكون عندي واحد لاشا اللي هي كنقولوا. دونك هاد اشا ريدويزون اون ديسونونس يعني كيفاش ريدويزون اون ديسونونس؟ يعني ديسونونس يعني كيكون عندي واحد المشكل، انني هذيك الاشا اللي كتحيد ليا الحيره. يعني اشا ريدويزون اون ديسونونس يعني واحد الاشا اللي غطلب مني واحد المجهود، يعني واحد لاشا اللي ماشي سهله، و واحد الاشا اللي ماشي يعني ماشي سهله، ولكن لي مارك اللي كيكونوا عندي في المارشي ما بيناتهمش الفرق. يعني كتلقى تقريبا كاع الماركات كيتشابهوا. يعني ملي كنشري يعني هنا ممكن انني نشري واحد البرودوي ونلاحظ بان هذيك التجربه ديالي مثلا انا كيعاودوا لي على واحد البيسي، كيعرف بانه مزيان وبانه واعر وبان، ولكن ملي كنمشي كنشري هذاك لو بيسي نقدر نلقى انا العكس، نقدر نلقى داك البيسي ما واعرش، نقدر نلقاه عيان. داكوغ، دونك هنا كتلقى بان نفس لي مارك كيتشابهوا، يعني كتلقى المعلومات كثيره، وكتلقى لي كاركتيرستيك كثار. دونك هنا هاد لاشا ريدويزون اون ديسونونس كيكون الاختلاف قليل ما بين لي مارك. يعني هذاك السيد غادي يشري واحد المنتوج اللي هو غالي وما كيشريهش بزاف، ويعني وكيطلب تفكير وخصو يتشاور. ولكن المشكل اللي عنده اساسي هو ان كاين بزاف ديال لي مارك وهو ما عارفش الفرق ما بين لي مارك. يعني كل مارك كتجيب حاجه عندها فيها شي حاجه، دونك خصك حتى تمشي وتشري وتجرب، وعاده باش ممكن انك تجيب الحاجه حتى لعندك وتلقى داكشي اللي بغيتي ماشي هو هذاك. دونك هذه كتسمى اون اشا ريدويزون، كتسمى اشا ريدويزون انديسيونس. يعني هذوك لي برودوي اللي الكونسوماتور كيكون امبليكي، ولكن كيكون بو دو ديفيرونس ما بين لي مارك. داكوغ، دونك هنا كاين عندنا اشا كومبلكس. اشا كومبلكس يعني كيكون امبليكي، ولكن لا ديفيرونس كتكون كثيره ما بين لي مارك. ملي كيكون عندنا ديفيرونس سينيفيكاتيف ما بين لي مارك و لو نيفو دامبليكاسيون كيكون الفي، يعني الشخص كيفكر بزاف وكيبغي الوقت، هذه كتسمى اشا كومبلكس.
كاين اشا ديفيرسيفي اشا ديفيرسيفي. يعني هذاك السيد كيكون ما كيكونش امبليكي، ما كيفكرش دغيا كيمشي كيشري، ما كيحتاجش وقت باش يشري، ولكن كاين فرق كثير ما بين لي مارك. يعني كتلقى فرق كبير ما بين لي مارك. يعني كل مارك عندها شكل في شكل. يعني بحال مثلا ستيلو، لو ستيلو كتلقى فرق ما بين هاد لا مارك عندها في شكل، هاد لا مارك كتشد في شكل، هاد لا مارك عندها ديزاين في شكل، لي بري ديالهم كيختلف، ستيلو ديال 10 دراهم، ستيلو ديال 30. وكتلقى بان هاد السيد ملي كيبغي يشري ستيلو كيشري اي ستيلو، واخا لي مارك مختلفين، المهم هو كيشري اي ستيلو. وكاين هذاك الاشا روتينيي. اشا روتينيي ما كاينش فرق. بغيتي نص لتر الحليب كتمشي تشري نص لتر الحليب. يعني انت ما كتبقاش تخمم، كتلحق كتمشي تشري. يعني اشا روتينيي. وما كاينش فرق ما بين لي مارك. يعني كيشري سالي سانترا، كيشري جوده، كيشري ما كاينش فرق كثير. بغيتي تاخذ بتي بان، خديتيه من عند الاهرام، خديتيه من عند ادري، خديتي، يعني ما كتلقاش فرق بزاف. كتلقى واحد يعني كتشري، بغيتي تشري مثلا منجاره ما كاينش فرق، نفس البري، نفس المنجاره، نفس يعني روتيني. دونك اشا ريدويزون ان ديسونونس هي واحد لاشا اللي كيكون نيفو دامبليكاسيون ديال الكونسوماتور كيكون élevé، وكتكون عندنا peu de différence entre les marques. Donc achat réduisant une dissonance concerne les produits pour lesquels le consommateur se sent peu impliqué et perçoit peu de différence entre les marques. هذه كتسمى achat routinier. achat routinier. يعني هذه اللي حط لكم في الراتراباج achat routinier راه هي هذه. يعني les produits pour lesquels le consommateur se sent peu impliqué et perçoit peu de différence entre les marques, c'est-à-dire achat routinier. Concerne les produits pour lesquels le consommateur fortement impliqué perçoit une différence significative entre les marques. هذه كتسمى achat complexe. مثلا غيشري une voiture، هاد السيد هذا ما غيلحقش يشري une voiture، خصو يسول عليها ويقلب على شحال فيها هذه لي زوبسيون، شحال كتكونسومي، وكل فواتور عندها فرق ما بين كل مارك عندها شكل. يعني هذه كتسمى achat complexe. Concerne les produits pour lesquels le consommateur impliqué perçoit peu de différence entre les marques. Donc هنا le consommateur il est impliqué ou peu de différence entre les marques. Donc هذه هي achat réduisant une dissonance. Donc achat réduisant de dissonance خاصو يكون peu impliqué، ما يكونش impliqué بزاف، يعني ما يفكرش بزاف. يكون تانا impliqué، يعني كيفكر بزاف وغياخد معلومات كثيره، ولكن الفرق ما بين لي مارك تقريبا كيتشابهوا. هذه هي achat réduisant une dissonance. Donc la réponse هي C. بالنسبه للدي concerne les produits pour lesquels le consommateur se sent peu impliqué، يعني ماشي impliqué، ما يتسوقش، et perçoit une différence significative entre les marques. Donc هذه كما عطيتكم هذه هي achat diversifié. دونك باش تستافدوا يعني حاجه اخرى، كاين عندي على حساب لو نيفو دامبليكاسيون وعلى حساب لا ديفيرونس اونتر لي مارك، كاين عندي الناس لو نيفو دامبليكاسيون اللي هو élevé، يعني هما هذوك لي برودوي اللي كيحتاجوا مني وقت وفلوس وانني نتشاور، بحال ناخذ دار، طوموبيل، بيسي بورطابل. وكاين نيفو دامبليكاسيون فيبل، هو واحد الحاجه اللي كنشريها دغيا، ما كنبقاش نفكر بزاف، ما كنبقاش نتشاور. ما غاديش انا باش نشري نص الحليب نمشي نتشاور مع شي واحد باش نشري ستيلو، كنمشي كنلحق كنشري. هادو فيهم جوج، كاين اللي فيهم ديفيرونس ما بين لي مارك، وكاين اللي ما كاينش ديفيرونس. الا كان عندي ديفيرونس ما بين لي مارك كبير وعندي نيفو دامبليكاسيون طالع، يعني خصني نفكر وخصني نتشاور، هذه كتسمى achat complexe. بحال غنشري اون فواتور مثلا،
يعني الفواتور كل ماركه كتختلف على الماركه وخصني نتشاور وخصني الوقت. الا كان عندي peu de différence entre les marques au niveau d'implication élevé هذه كتسمى achat réduisant une dissonance. بحال مثلا غنشري بيسي بورطابل كاع لي مارك اللي كاينين كيتشابهوا بحال اش بي بحال اسوس بحال تقريبا كيتشابهوا تقريبا، ولكن خصني نتشاور وخصني الوقت. دونك هذه كتسمى achat réduisant une dissonance. الا كان عندي لو نيفو دامبليكاسيون فيبل و ديفيرونس سينيفيكاتيف ما بين لي مارك هذه كتسمى achat diversifié. يعني بحال مثلا باغي نشري الحليب مثلا، باغي نشري الحليب مثلا باغي نشري ستيلو، دونك كتلقى بيك ما كاين ماشي هو ستيلو اللي بالمداد، ماشي هو دونك هنا ماشي هو هذاك ستيلو اللي كيكتب بواحد الخط، ممكن يكونوا كيختلفوا، ولكن هنا انا ما غاديش نتسوق عادي اشا روتيني بحال غنشري خبز ولا يعني ما كاين كلشي اللي مارك كيتشابهوا. و بحال دا غنشري دانون ما بقاش نفكر انا واش غنشري دانون ولا جوده ولا كلشي بحال كيبدلوا لي من الغلاف خلاو الناس اللي ما قارينش ولا شامبوان. دونك هذه كتسمى achat روتيني. دونك بالنسبه للكيستيون 15 achat réduisant une dissonance concerne les produits pour lesquels le consommateur impliqué perçoit peu de différence entre les marques. Peu de différence entre les marques. بالنسبة للكيستيون question 16 بالنسبة للكيستيون 16 قلبوا على الكيستيون 16 question 16. Donc, question 16. Question 16. Lors de l'achat d'un produit, lors de l'achat d'un produit, lors de l'achat d'un produit par un consommateur, le marché global de ce produit regroupe. هنا دوينا على la théorie de l'ensemble évoqué. يعني ملي كنمشي لواحد السوبر مارشي وكنبغي نشري واحد لو برودوي انا اون طونك كونسوماتور، لو مارشي جلوبال ديالي اشنو فيه؟ لا تيوري دو لونسومبل ايفوكي. كاينين دي مارك اللي انا كنعرفهم وهما اللي كنقلب عليهم باغي نشري. مثلا انا باغي نشري معجون الاسنان، كاين مثلا انا عارف راه كاين المسواك، وهذا المسواك هو اللي كنقلب عليه وباغي نشريه انا، اولا مثلا المهم باغي نشري انا وعارف. وكاين دي مارك اللي انا عارفهم كاينين ولكن انا ما باغيش نشريهم، عمرني ما غنشريهم. هما هادوك مثلا انا عارف راه كاين واحد لا مارك سميتها سينيال وانا ما غنشريهاش. كاين المارك اللي كاينه ولكن انا ما عارفهاش واش كاينه، مثلا هاد لا مارك اللي كاينه وانا ما عارفهاش واش كاينه، بحال مثلا ارترودون. مثلا انا ارترودون كاينه ولكن انا ما عارفش راه كاين واحد السينيال سميتو واحد المعجون اسنان سميتو ارترودون. وكاين مثلا واحد لا مارك اللي كاينه وانا عارفها كاينه ولكن ما انا ما مسوقش، ما باغيها، ما كارهها، يعني ماشي هي اللي باغي نشري ولا تفرج عليا نشريها ما غنرفضهاش، ماشي مشكل. يعني انا ما نوتر محايد، يعني الاحساس ديالي محايد تجاه هاد لي مارك. لي مارك اللي خديتهم قد ما خديتهمش صافا. دونك هذا هو لو مارشي جلوبال، هذه هي لا تيوري دو لونسومبل ايفوكي. دونك لو مارشي جلوبال ديال واحد البرودوي شنو هو لي مارك انكوني بار سو كونسوماتور. دونك لي مارك انكوني داخلين في لو مارشي جلوبال ديال هاد البرودوي. دونك الا خدينا البرودوي مثلا ناخذ لو برودوي ديال معجون الاسنان دونتيفريس،
دابا لو دونتيفريس كوم برودوي. دونك هاد لو برودوي هاد الدونتيفريس شنو هو المارشي جلوبال ديالو؟ هو كاع هادوك لي مارك اللي ما كيعرفهمش لو كونسوماتور حتى هما داخلين في المارشي ديال الدونتيفريس. واخا ما كيعرفهمش هاد الكونسوماتور راهم داخلين في المارشي ديال الدونتيفريس. ولي مارك اللي كوني مي كيل ريجيت، كاينين دي مارك اللي كيعرفهم هاد الكونسوماتور ما باغيهمش ما قابلهمش، واخا هو ما قابلهمش ما باغيهمش ولكن راهم كينتميو للمارشي ديال الدونتيفريس حتى هما كاينين. ولي مارك اللي كيعرفهم و كي لو لاس انديفيرون، يعني كيعرفهم وكيبقى محايد تجاههم، يعني ما هو ما غاديش يرفضهم، لا ما بغيتهمش ولكن ممكن يشريهم ممكن ما يشريهمش ما عندوش مشكل. هاد لي مارك حتى هما كينتميو للمارشي جلوبال ديال هاد البرودوي ديال الدونتيفريس. وكاين دي مارك ايفوكي بور لوي كوم بوتونسيلمون انتريسونت بور سون اشا، يعني لي مارك اللي كيقلب هو باغي يشريهم، يعني هاد المارشي ديال الدونتيفريس كيقلب هو على واحد لا مارك هي اللي باغي، اللي هي يعني اللي هي هاد لا مارك هادي اللي هي مثلا قلنا مسواك. دونك توت لي ريبونس سون جوست، توت لي ريبونس سون جوست، توت لي ريبونس سون جوست. علاش؟ حيت الا خدينا مثلا لو مارشي دي فواتور، لي مارشي دي فواتور ياك، وانا بغيت نعرف لو مارشي جلوبال ديال هاد ديال لي فواتور، انا واحد الكونسوماتور كاينين دي مارك اللي ما كنعرفهمش، واش حيت ما كنعرفهمش ما غيكونوش كينتميو للمارشي ديال لي فواتور؟ كينتميو. كاينين دي مارك اللي انا كنعرفهم وما باغا نشريهمش، ما غنشريش انا بونطو مثلا، وحيت انا ما غنشريش بونطو مثلا، واش هاد البونطو ما كايناش في المارشي ديال البرودوي جلوبال. دونك وكاينين دي مارك اللي كاينين نقدر نشريهم نقدر ما نشريهمش، مثلا فورد فولكسفاغن اللي شريت فيهم ماشي مشكل. وكاينين دي مارك اللي باغي نشري انا، يعني اللي هما انا اللي انتريسي بهم وباغي نشريهم، مثلا باغي نشري لومبرغيني باغي نشري بوغاتي مثلا، هادو هما اللي باغي نشري انا مثلا. دونك هنا هادو كلهم كيتسماو داخلين في لو مارشي جلوبال ديال هاد لو برودوي، هذا كيتسمى لونسومبل ايفوكي. داكوغ. دونك chaque produit يعني يعني لوغ دو لاشي ديال البرودوي لو مارشي جلوبال ديال البرودوي هما هادو كاملين، هما لي مارشي اللي كيعرفهم وما غيشريهمش، المارشي اللي هما لي برودوي اللي غيعرفهم وغيشريهم، والبرودوي اللي غيعرفهم وكيبقى نوتر، ولي برودوي ولي مارك اللي ما كيعرفش. كندوي على لي مارك، ما كندويش على لي برودوي، كندوي على لي مارك. لي مارك راه هو لو ميم برودوي ولكن هاد لو برودوي فيه دي مارك، دونتيفريس فواتور شامبوان فيه دي مارك، كاينين ماركات، كاينين وهادوك لي مارك كلهم سوا اللي كيعرف سوا اللي ما كيعرفش سوا اللي باغي سوا اللي ما باغيش، راك هما لو مارشي جلوبال ديال هذاك لو برودوي. كنظن راه صافي سي كلير الا ما نبقاو نشرحو فيها بزاف. pendant la phase de maturité du produit. Donc هنا دوينا على لو سيكل دو في ديال البرودوي، السيكل دو في دو برودوي. البرودوي كيدوز من واحد السيكل دو في، كيدوز من واحد السيكل دو في، يعني في الاول كيكون عندي اللونسمون، هاد لا فاز هادي اللونسمون، ابري كنولي في لا كرواسونس، ابري كنولي في لا ماتوريتي، ابري ديكلان. ماتوريتي يعني كنوصلوا للطوب ديال الشيفر دافير، مابقاوش نزيدو في الشيفر دافير. اون اونتربريز كتكون كترياليزي دي بينيفيس وكتكون يعني ليدر في هذاك لو مارشي. دونك لو برودوي اي سول سور لو مارشي نو. دونك فاش كنوصل للماتوريتي ما كتكونش بوحدك، يعني لو برودوي دابا في الاول مني البرودوي يلاه كيبان ما كيكونوش المنافسين، ما كتكونش لا كونكيرونس بزاف وما كيكونش الربح، يعني البرودوي يلاه بان يعني دونك ما غيكونش كيربح، يلاه لونتربريز كترجع شويه لي بري ديالها، كيكونوا لي بري طالعين باش يلاه ترجع داك الانفستيسمون اللي غدير في الاول. ابري في لا فاز ديال لا كرواسونس لونتربريز كتبدا كترياليزي واحد البينيفيس، كتبدا كتبيع، وكيبداو هادوك لي كونكيرون كيدخلوا كيشوفوا ان هذا البرودوي غادي خدام غادي مزيان، كيبداو حتى هما كيدخلوا كيديروا اللونسمون. ملي كنوصلوا للماتوريتي
هاد لو برودوي هذا كيولي خدام يعني فيه الفلوس وكتكون لا كونكيرونس يعني كيكونوا بزاف ديال لي زونتربريز دخلوا ابري ملي كنوصلوا للديكلا هاد لو برودوي ما كيبقى فيه ما يدار وكيبدا لونتربريز كتخلى على هاد لو برودوي تقلب على شي برودوي اخر. Donc, la phase de la maturité, le produit est seul sur le marché et la marge est maximale. Donc, là, le produit ما كيكونش seul. حنا اش قلنا بأن في la phase de la maturité قلنا كتكون la concurrence. D'accord? Le produit est seul sur le marché et la marge est faible. اش قلنا بأن la marge في la maturité كتكون importante. يعني كيكون الربح بزاف. هاد لا فاز دو ماتوريتي كيكون عندي الربح بزاف وكتكون لا كونكورونس. لو برودوي اي تري كونكورونسي سور لو مارشي. دونك هنا اش قالك هنا هادي زقلتها. دونك هنا لو برودوي اي تري كونكورونسي سور لو مارشي يعني البرودوي تري كونكورونسي ولكن لا مارج اي فيبل. لا اش قلنا كتكون لا كونكورونس بزاف ولا مارج ما كتكونش فيبل. لا مارج قلنا كتكون امبورطونط. غنكون زقلت شي وحده ها هي بي. Le produit est très concurrencé sur le marché et la marge est importante. Donc la réponse y est B. La réponse y est B. Donc la phase de maturité du produit, le produit qui compte très concurrencé, le produit qui compte très concurrencé, la concurrence بزاف هنايا ou la marge كتكون importante. هنا في اللونسمون ولا هادي ما كتكونش لا مارج امبورطونط ما كتكونش لا كونكورونس. داكوغ. دابا غنمشيو لا مارك لي فونكسيون دو لا مارك بور لونتربريز. دونك شنو هي الوظيفه ديال لا مارك بالنسبه للونتربريز؟ بالنسبه للونتربريز لا مارك اولا هي permet de différencier le produit de ses concurrents bien sûr. يعني انا كنبيع شامبوان باش نفرق ما بين البرودوي ديالي على البرودوي ديال لي كونكورون كندير واحد لا مارك كندير واحد اللوغو مختلف كندير واحد السميه مختلفه. ولا مثلا لي فواتور يعني لا مارك ديال مرسيدس ماشي ديال فولكسفاغن العلامات مختلفين الديزاين مختلف الشكل مختلف. لاكوست ماشي هي اديداس كل وحده ولا مارك ديالها. دونك هذيك لا مارك باش كنفرق ما بيني وما بين المنافسين ديالي. دونك لا مارك كتخليني انني نفرق ما بين هذه. La marque forte permet de vendre plus cher. Bien sûr ملي كتكون عندي واحد لا مارك اللي عندها واحد السمعه قويه واحد لا مارك اللي عندها واحد لا نوتوريتي اللي طالعه كتخليك انك تبيع هذاك البرودوي. بحال مثلا ابل هي واحد لا مارك اللي عندها واحد لا نوتوريتي عندها واحد السمعه. دونك علاش كتلقى لي التليفونات ديال ابل ولي بيسي ديال ابل غاليين. واحد لا مارك اللي ما عندهاش السمعه ديالها سيئه كتلقى لي برودوي ديالها كتلقى لي بري غاليين. دونك لا مارك راه مزيان يعني لا مارك كتخليك تبيع مزيان. يعني مثلا انت كتبيع الحوايج تقدر تشري السميه ديال زارا ولا تشري السميه ديال شي ماركه باش تبيع الحوايج ديالك غاليين حيت الناس ملي غيشوفوا لا مارك غيقولوا كوميم راه زارا ولا نايك. دونك غيقبلوا هذاك لو بري. الا درت شي واحد لا مارك اللي ما معروفاش وما عندهاش السمعه مزيانه وبغيتي تبيع واحد البونطالون ولا واحد الشوميز بهذيك لا مارك ما غيشريوش لعندك الناس بلو شير لان ديك لا مارك ديالك ما عندهاش السمعه. دونك لا مارك كتلعب. دونك هذه حتى هي صحيحه. véhiculer une image de l'entreprise bien sûr la marque كتعطيك واحد l'image على l'entreprise bien sûr. stimuler le besoin bien sûr يعني la marque انت مثلا كتشوف مثلا لا مارك شي ماركه في الحوايج مثلا معروفه. هذيك الماركه واخا تكون انت ما باغيش تاخذ هذاك البرودوي كتاخذو حيت مارك حيت سيني على قبل ديك لا مارك حيت لا مارك واعره كتكون ضامن ان داك البرودوي غيكون واعر وغيكون مزيان كتشري. لا مارك a une valeur commerciale bien sûr. la marque راه عندها valeur commerciale
لا مارك راه عندها قيمه، يعني نقدر انا لا مارك كاع نبيعها. يعني لا مارك راه سي اون ايموبيليزاسيون في كلاس 2، سي اون ايموبيليزاسيون انكوربوريل. نقدر نبيع لا مارك. يعني مثلا كيجي واحد الشخص كيدير واحد الريستورون، نقدر انا نمشي نشري لا مارك ديال ماكدو، وكندير لا كونسيسيون فرانشيز، وكنعلق العلامه ديال ماكدو في الريستو ديالي، وكنبدا خدام كنبيع لي سيرفيس، وكيجيو الناس يشريو من عندي. دونك نقدر نشري لا مارك. نقدر انا مثلا انا هذيك الماركه نشريها، نشري داك لونتربريز وكنشري ديك لا مارك. لا مارك عندها فالور كوميرسيال. éliminer les contrefaçons en déposant la marque bien sûr. فاش كندير لا مارك ديالي فانا كنغارونتي كنضمن. بحال مثلا انا فاش كندير واحد البرودوي، مثلا كنصاوب شي مشطه، ولا كنصاوب شي مقص ديال الضفران، ولا مثلا شي حاجه بحال هكا، وما كنديرش الماركه. اي واحد يقدر يجي نفس البرودوي كيقلد ليا داك البرودوي ديالي، وما عنديش حق كيفاش نتابعو قانونيا ولا. ولكن فاش كندير واحد لا مارك فما يقدرش يقلدني، لان هذيك لا مارك كتحميني من التقليد. دونك كتكون ماركه مسجله. هذيك الماركه مسجله ما يقدر يقلدها حتى شي واحد. دونك يعني الا دار شي برودوي بحالي غادي يتعاقب. دونك بوزيسيوني لو برودوي. دونك هذيك لا مارك بحال مثلا كوكا كولا، لا مارك ديال كوكا كولا دايره واحد شاده واحد البلاص في ليسبري ديال الكونسوماتور، انك كتشربها كتفرح كتنشط. دونك اين فوا كتشوف اللوغو ديال كوكا كولا وهادي كتحس بالفرح وبالسعاده وبكوكا كولا وغنشربها. دونك بوزيسيوني لو برودوي. دونك لا مارك كدير هادشي كامل. يعني توت لي ريبونس سون جوست، توت لي ريبونس سون جوست. لا مارك كدير هادشي كامل. يعني لا مارك كتخليك تفرق البرودوي على البرودوي ديالك على البرودوي ديال المنافسين ديالك. لا مارك الا كانت عندها سمعه قويه كتبيع بثمن غالي. لا مارك كتعطي واحد الصوره على المقاوله. لا مارك كتخلي الناس يتشجعوا ويشريو. لا مارك عندها قيمه وتقدر تبيعها. لا مارك كتحميك من التقليد وكتخلي تاخذ لك واحد ليسبري عند الكونسوماتور. داكور. دونك pour un produit, la marque, les services, le conditionnement, packaging sont. دونك بالنسبه لهذا البرودوي هذا، الا قلنا لا مارك ولي سيرفيس اللي كيكونوا مع هذه ولو كونديسيونمون، يعني لومبالاج فين كيدار هذاك البرودوي. sont les attributs intrinsèques, les attributs symboliques, les attributs associés, les attributs fonctionnels. بحال مثلا la marque c'est un attribut symbolique. La marque c'est un attribut symbolique. يعني لا مارك هو واحد الحاجه كنزيدوها لهذاك المنتوج، عندها واحد الرمزيه، عندها واحد القيمه رمزيه، واحد القيمه دلاليه. يعني لا مارك الصوره، ليماج، لا نوتوريتي. لي سيرفيس عندها واحد شي حاجه هي وظيفيه. يعني هذاك سيرفيس ابري فونت، يعني ترونسبور، يعني مثلا لانستالاسيون، لونتروتيان. فاش كنبيع لك شي واحد شي حاجه وكيبقى يدير لك لانستالاسيون، سيرفيس ابري فونت، هادو دي زاتريبيسيون فونكسيونيل. يعني باش ان هاد لي سيرفيس قلت لك انا هادو دي زاتريبي اسوسي. هاد لي سيرفيس كيكونوا غاديين مع واحد البرودوي. بحال مثلا انا بعت لك واحد البيسي بورطابل، وكندير لك مثلا واحد سيرفيس ابري فونت، واحد السونتر دابيل. الا وقع لك شي مشكل تقدر تتصل ويحلوا لك المشكل. دونك هذا سو سون دي زاتريبي اسوسي، هادو خدمات اللي زايدين على هذاك لو برودوي. ولو كونديسيونمون ولا لومبالاج هو دي زاتريبي فونكسيونيل، يعني عندهم علاقه بالفونكسيونمون. يعني كنشد واحد البيمو كنديرو في داك لومبالاج، كنديرو في كارطونه باش انني نستوكيه، باش نحطو مزيان، باش نحميه من الرطوبه، باش نحميه من الماء، باش انه نحميه من الحراره. دونك هادو لي زاتريبي فونكسيونيل. دونك لا مارك لو سيرفيس لو كونديسيونمون هما لي زاتريبي سيمبوليك، لي زاتريبي اسوسيي و لي زاتريبي فونكسيونيل. اما لي زاتريبي انترينسيك ما داخلينش، حيت لي زاتريبي انترينسيك شنو هما المكونات ديال هذاك يعني هذاك الشيء، يعني داك الشيء الجوهري، يعني داك الشيء المكونات الداخليه ديال البرودوي ميم. بحال مثلا الا خدينا ان بيمو،
ان بيم والمكونات اللي مناش كيتكون، يعني الملحه والدقيق والسكر وداك مناش كيتكون داك لو بيسكوي، هادوك هما لي زاتريبيو انترانسيك ما مذكورينش هنايا. لا مارك هما لي زاتريبيو سامبوليك، ولي سيرفيس هما لي زاتريبيو اسوسيي، ولو كونديسيونمون هما لي زاتريبيو فونكسيونيل. دونك لي ريبونس هما بي ou C ou D. Question 20. Question 20. Les non-consommateurs relatifs كنا دوينا عليهم، يعني الناس اللي ما كيستهلكوش البرودوي حاليا، اما بسبب الريفوني انه ما كيسمحش لهم باش يشريو هذاك البرودوي ولا شي سبب اخر، ويمكن لهم غا يكونسوميو في الفيتور. Ce sont les personnes qui ne peuvent pas consommer les produits pour des raisons physiques, morales ou religieuses. هادو شكون هما؟ هادو اللي ما يقدروش يشريو البرودوي بسبب اسباب، يعني عنده شي مرض، يعني اولا بسبب اخلاقي او ديني، اخلاقه ما كتسمحش ليه او دينه ما كيسمحش ليه، او مريض شي مرض اللي ما كيسمحش ليه يدير واحد الحاجه، يعني عمره ما غيستهلك واحد الحاجه. هادو كيتسموا لي نون كونسوماتور ابسولي. مثلا هذوك الناس العاميين اللي ما كيشوفش ما غيقدرش مثلا يسوق طوموبيله، يقدر يدير حوايج اخرى، يقدر يقرا، يقدر يدير شي حاجه اخرى، ولكن ما يقدرش يسوق طوموبيل. دونك هو بالنسبه ليه عمره ما غيفكر يشري فواتور لراسو، الا الا كان غيشريها لشي واحد اخر، غيكون هو غير اشتور. هذا ماشي اكزامبل، نشوف شي اكزامبل اللي يعني شي واحد اللي عمره ما غيشري شي، مثلا عمر شي واحد ما يكونسومي الحلوى الا كان ديابيتيك، يعني عنده مشكل فيزيك. مسلم عمره ما غياكل الحلوف، عنده سبب ديني. دونك هادو كيتسموا لي نون كونسوماتور ابسولي. حنا كنقلبوا على لي نون كونسوماتور ريلاتيف، لي بيرسون كي نيتيليز با لو برودوي اكطويلمون مي كي بوف ليتيليزي ultérieurement، يعني اشخاص اللي ما غيستعملوش واحد المنتوج حاليا ولكن يقدروا يستعملوه من بعد. وي سي فري كاينين. أيضا الأشخاص les personnes qui ne peuvent consommer certains produits pour des raisons de pouvoir d'achat insuffisant. Désolé. كامل ما مش مشدودش كامل يمكن، دونك خصني نشد هادشي كامل. D'accord. Oui. Donc قلنا les non consommateurs relatifs، قلنا اولا انهم هما اشخاص اللي ما كيستهلكوش البرودوي حاليا ويمكن لهم يستهلكوا من بعد. دونك بي سي كوريكت. les personnes qui ne peuvent consommer certains produits pour des raisons de pouvoir d'achat insuffisant ou de manque d'information mais qui peuvent l'acquérir grâce à une action marketing. يعني اشخاص اللي ما كيقدروش يستهلكوا واحد المنتوج بسبب انه ما عندهمش الفلوس، بوفوار داشا اللي ما كافيش انسيفيزون، او لا عندهم نقص في المعلومات، ولكن يقدروا يشريو بفضل يعني واحد الشخص اللي ما عارفش، ما عندوش معلومات كافيه على واحد المنتوج ما كيشريهش. دابا الا درت انا واحد اكسيون ماركتينغ، درت ليه الاشهار، نقصت ليه لو بري، قربت منه هذاك لو برودوي تاع عنده، لعبت على بدلت في الديزاين ولا درت واحد الكولور زوين، يقدر يشري. دونك كندير واحد لاكسيون ماركتينغ باش يشري. اولا عنده مشكل بوفوار داشا حاليا ما عنده كافيهش، ومن بعد ملي غيولي عنده بوفوار داشا غيشري. دونك هادو راه هما لي نون كونسوماتور ريلاتيف. دونك هادو بجوج صحاح. دونك لي بيرسون اللي ما يقدروش يشريو بسبب من الاسباب، ولي بيرسون اللي ما كيستعملوش البرودوي حاليا ولكن يقدروا يستعملوه من بعد. هذا كان هو يعني ليكزامان ديال ماركتينغ دو باز، ماركتينغ دو باز اس 3. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا ليكزامان هذا. بارطاجيو هذا الفيديو مع لي زامي ديالكم، ابونيفو لاشين، ديروا جيم الفيديو. بالتوفيق والى اللقاء.